وطبعا في دلوقتي انا اللحوم اقلل منها جدا، نادر لما اكل كل شهر مثلا مره، واستبدلها بالجبنه بانواعها المختلفه. وبشوف ان الجبنه بديل ممتاز جدا يعني هي نوع من البروتين سهل الهضم، بالاضافه للفواكه واللبن الصبح، هم دول العماد الرئيسي للغذاء. الحاجه اللي احبها بديل بقى عن كل انواع اللحوم هي السمك. انا زي ما حضرتك عارف من هواة السمك.